مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ الحمد لله بخير. شنو اخبارك؟ تمام، وانتي؟ انا زينة الحمد لله. يا رب، الله يحفظك. انت من العامريه؟ لا، انا الاصل من سوريا. حياك الله. لا ما كشفت، ما حسيت. الاصل من سوريا بس مقيم بالعراق صار لي 3 سنوات. والله ما مبين عليك. بعد. لهجتك مثلنا بالمضبوط. بعد شو نسوي؟ والله عافيه. لا بعد شو نسوي؟ لا انه بحكاياتنا يعني. والله عافية عليك، بطل. الله يسلمك. انا احب الشخص من يتعلم لهجه ثانية ويتقنها. اكيد، الواحد من يتعلم اللهجة الثانية غير بلده، هذا الشيء يرجع فخر انه يكون بلد ثاني، انه هذا بلدنا الثاني العراق. شنو رايك بينا؟ خوش ناس. عمري والله انتم اللي احسن ناس، الله يحفظكم. تسلمين عيني. شنو رايك بفترة اقامتك بالعراق وبغداد تحديدا؟ بالنسبة لاقامتي بالعراق، الوضع كلش تمام والحمد لله، الامور زينة وما شفت اي تقصير من اي عراقي صراحه، والحمد لله الامور ألف كلها الحمد. تمام. يعني والله احنا ما ادري شنو اوجه رسالة او تحية لكل العراقيين اللي يشاهدونا على طول. اني اسمع الكلام الحلو عن اي شخص غريب موجود بداخل بلدنا، يقول انا احس انه انا ببلدي الثاني. هذا الشيء يزيدنا فخر ويشجعنا انه احنا نحافظ على هذا المستوى ونكون دائما احنا اهل لكل الناس. اكيد، نعم، نحن طبعا صح طلعنا من بلدنا وجينا لهنا، بس بلدنا الثاني واهلنا الثانيين، والكل على قولة العراقيين عين غطا وعين فراش. يا يمه على راسي، الف هلا. سلم راسك عيني. سلمنا شكرا على لكم. أهلك. الله يسلمكم عيني. الله وياك، الف.